عسلامة ومرحبا. اسمي غازي الشايب من جولو سيرفيسز، واليوم باش نحكي لكم على التكنولوجي الجدد نتاع الانترنت في تونس. نبداو من الاول بالتكنولوجي الجديده نتاع وريدو اللي هي دبليو تي تي اكس. باش نجمو نفهمو شنو هي دبليو تي تي اكس لازم نحكيو على الاف تي تي اكس. الاف تي تي اكس هو فايبر تو ذا اكس، معناها هو الفيبر من بوان لبوان اخر، هو الفيبر اوبتيك اللي هو كابل اللي يتعدى فيه لانفورماسيون كوم غيون لومينو في عوض انفورماسيون الكتريك، واللي هو يخلي انه ولا يخلي الانفورماسيون تعدى فيسا وزاد من غير انتربشن. فما هذا الفيبر اوبتيك وكيفاش معناها تنجم توصل لفيتاس عاليين برشا كيما 100 ميجا اللي فما في تونس، كيما فما 1 جيجا حتى 1 جيجا بار سكوند في بلدان اخرين. 1 جيجا بيان سور جيجا بت مش جيجا بايت، دونك فما بيان سور لا ديستينكسيون غادي. الدبليو تي تي اكس مجعوله جايه باش تعوض الاف تي تي اكس مي في الوايرلس، معناها من غير خيوط. الوايرلس معناها الدبليو هذاك علاش اسمها دبليو وايرلس تو ذا اكس. وايرلس تو ذا اكس هذه مجعوله باش تعوض الاف تي تي اكس في بلايص اللي ما تنجمش تعمل لهم انفراستركتور اون فيبر اوبتيك 100%. دونك اللي عملته لوريدو هذه تكنولوجيا جديده اللي طلعت في اي اف اي في سبين، اي اف اي 2015 في 2015 معناها، وفيسا ما خذتها لوريدو بدات تخدم بها. فهذه من اول لي زوبيراتور في العالم اللي بداو يخدموا بالتكنولوجيا هذه. دونك دبليو تي تي اكس كيما قلت لك جاي باش تعوض الاف تي تي اكس وتوصل تيوريكمون نجم توصل للفيتاس نتاع الاف تي تي اكس، وزادت نجم توصل للكاليتي الريلايبيليتي نتاع الاف تي تي اكس. فما دي مسكونسبشنز اللي طلعوا وقت اللي طلعت الفيكس الجديد هذايا، وفي برشا دي فيديو في دي ارتيكل وكل شيء طلعوا مسكونسبشنز. واحده منهم تقول انه بويسكو الدبليو تي تي اكس هذايا تخدم بال 4 جي، معناها قد ما يتعبى الريزو تاع 4 جي قد ما باش ينقص الدي بي، تنقص الكاليتي كذا، اللي هو مش صحيح. صحيح انه الدبليو تي تي اكس تخدم بال 4 جي، مي ال 4 جي لا تكنولوجي مش نفس البوند. البوند نتاع ال 4 جي النورمال اللي في التليفونات ما توصلش لل 3500 اللي هي البوند اللي تخدم بها الدبليو تي تي اكس. دونك تخدم على بوند سيباري، وزاد الريزو ما ينجمش يتعب، اللي هو يجيبنا لبوان اخرى اللي هي يقول لك وقت اللي يتعبى الريزو، وقت اللي يوليو برشا عباد يخدموا بالدبليو تي تي اكس، اتو ما عادش تولي الدي بي، ما عادش الدي بي نتاعي يخلط لي كيما هو، وتولي معناها تصير كونجستشن معناها في الريزو، اللي هو زاد مش صحيح. على خاطر انت ما تنجمش تهز الدبليو تي تي اكس، معناها ما تنجمش تهز الفيكس اللي هو هذاك علاش هما سموه فيكس، ما تنجمش تهزه معاك وقت اللي تبدا ماشي مثال في رحله ولا ماشي للفاك ولا حكايه، ما تنجمش تهز معاك البوكس هذاك، ما تنجم تهزه كي وقت اللي تبدا مش تحول من الدار. علاش؟ على خاطر كل بوان كل بوتو كيما نقولوا احنا فهمنا لي بوتو الكبار، انا اللي بالنود هما اسمهم نود نتاع اوريدو عندها اون كاباسيتي ليميتي نتاع لي كليون دبليو تي تي اكس. هذاك علاش ما يصيرش كونجستشن، على خاطر هما عندهم ديجا يعرفوا معناها من الاول يعرفوا قداش من واحد فما على كل نود، يعرفوا قداش من واحد معناها اللي، وما فماش معناها تبديل من التبديل بوتو. معناها وقت تبدا تمشي بالتليفون تمشي بالكات جي نتاعك تبدل ساعات من البوتو هذاك اللي انت فوتو البوتو الجاي اللي انت باش تعدل، خاطر ماشي انت في ثنيتو. دونك فما التبديل هذاك اللي هو ينقص في الوقت، هذا هو مش ريلايبل، معناها نجم خاطر التبديله هذيك خاصه وقت تبدا بين دو زون ساعات يقعد يبدل كل مره، اللي هو ينقص لك يزيدك في البينك، يزيدك في الجيرر، يزيدك في برشا حاجات اللي هما ينقصوا في الكاليتي نتاع اليوزر اكسبيرينس. دونك اللي صاير توا هو انه يحطوك على بوتو برك، وهو برك اللي يتعاملوا معاه. دونك ما فماش المشاكل هذه الكل، هذاك علاش زاد ما فماش ليميت. ملكش تخدم بالريزو 4 جي اللي يخدموا به التليفونات،
ولا عندك انترفيرونس مع دي كليون اخرين على خاطر اللوحه نتاعك واضحه. انت حاطوك على الريزو على البوتو هذاك، البوتو هذاك هو اللي يخدم معناها مجموعه واضحه نتاع عباد وعنده كونيكسيون واضحه، ما عنده الدي بي واضح للعباد الكل. دونك هذا الدبليو تي تي اكس فما لي زانكونفينيون بيان سور في الدبليو تي تي اكس اللي هما مثال انه بويسكو هو وايرلس والوايرلس انفراستراكشر نتاعنا مازالت ماهيش في النيفو اللي يسمح لهم باش يخليوها إليميتي هكاكا. فما مشاكل نتاع كي او اس. كي او اس هو كواليتي اوف سيرفيس كنترول، اللي هما يجي مثال يقول لك السكايب ما تنجم تخدم بالسكايب كان في 2 ميجا، وينجم يكونترولي لك الدي بي نتاعك يليميتيك في 2 ميجا مثال. هذه موجوده وممكن برشا موجوده في الادي اس ال. احنا مازال ما نعرفوش وما نجموش نعرفوها الحكايه دي على خاطر المظهر اللي كان باش يقولوها لنا. هذه في اللوريدو اللي هي شو مالغري العباد معناها خايفين منها على خاطر مازال تكنولوجيا جديده. الباز نتاعها طياره برشا، تكنولوجيا صحيحه جديده مي انوفاتيف على الاخر، وما تنجم كان تتحسن على خاطر توا اللي طالع انه مش يزيدوا يقويوا في الدي بي. هذا توا كي يقول لك راهو المينيموم نتاع الدي بي 4 ميجا، ينجم يطلع الدي بي حتى ل 100 ميجا وقت اللي هما ينجموا يعملوا الانفراستركتور نتاعهم خير. دونك عندها كان ما تنجم كان تتحسن، مي بيان سور ماهيش نتاع البلايص الكل. معناها كان تنجم تاخذ واحده من لي زوفر الاخرين اللي باش نحكيو عليهم توا، خذ واحده من لي زوفر الاخرين اللي باش نحكيو عليهم توا، على خاطر الوايرلس عمره ما يعوض الوايرد. الريزو اللي في الهواء عمره ما ينجم يعوض كابل. راهو الكابل لا ميثود لا بلو سور. دونك اكثر حاجه معناها الحاجه الوحيده اللي نجم تعمل عليها هي الكابل. دونك هذا الدبليو تي تي اكس اوفر طياره ال 29 دينار باغ موا. بصراحه معناها ما فماش كيفها حتى في بلايص اخرين في البرازيل وفي الصين وفي كذا عملوا اغلب برشا من 29 دينار باغ موا. فما اللي وصل ومالغري معناها 3 ميجا الجارونتي، معناها الجارونتي نتاعهم هما 3 ميجا و30 دولار بار موا اللي هما يجيو فوق 60000 فوق 70000 ديجا. دونك سي تري انتريسون لوفر، سي تري انتريسونت. مي تنشوفوا من بعد كيفاش يبدلوها كيفاش يواصلوا فيها. دونك باش تاخذ دبل في تي تي اكس، باش تاخذ الاوفر هذايا من عند اوريدو، تمشي ديريكتومون لوريدو عسلامة عسلامة. اعطيني الاوفر الفيكس الجديد هذايا، تروح بالبوكس نتاعك اللي هو فيه 2 اباري، تحطهم عندك في الدار. واحده تحطها قريبه للشباك على خاطر الريزو بيان سور، وواحده تحطها فين تحب انت. لازم زوز مربوطين بخيط وزوز مربوطين بالضوء. اون فوا هذا صار تاخذ واي فاي عندك في الدار وتنجم تستعمله كما تحب انت. بيان سور فما لوبسيون تاع الكابل، مي مش بالضروره تستعمل الكابل خاطر عندك فيه واي فاي ديريكتومون. فما دي بروبليم صغار، مثال وقت اللي يبدا ما تنجمش الريزو ما يوصلكش بالباهي. معناها مثال الريزو تبدا في بلاصه مثال اللي فيها بنيات كبار، الريزو ماهوش يوصلك بالباهي على خاطر 3500 كل ما تطلع الفريكونس كل ما ينقص البينيتراسيون، كل ما تنقص قدره السينيال باش يتعدى في الحيوط. دونك وقت اللي يبداو فما بنيات كبار 3500 ماهوش باش ينجم يتعدى لك. دونك اللي يعملوه هما يجيو للبنيه نتاعك سواء انت في فيلا ولا في معناها ابارتمون، يجيو للبنيه نتاعك ويركبوا لك ان اونتين ميني اونتين اللي باش يقبل باش يجيب الوحده هذاك ويبوستها في الريجيون اللي انت فيها، سواء اللي كنتي سواء اللي بحث اللي عاملين دبليو تي تي اكس ولا فيكس جديد كما هما يحبوا يسميوها. دونك ينجموا يجيو يعملوا البوتو هذايا. مش الناس الكل باش ياخذوا البوتو هذايا خاطر مش الناس الكل يحتاجوا له. نورمالمون سافا في تونس عندنا ما عندناش برشا بني عمودي، دونك نورمالمون سافا. مي كان تحتاج له تنجم تكلمهم تقول لهم الحكايه هذه خلي الدي بي نتاعك ما يخلطش ولا السينيال ما يخلطلكش معناها التروا بار على الاقل. من الجهه الاخرى التليكوم عملت ان اوف دي اوفر اللي هما رابيدو بلس. فما سمارت دي اس ال اللي هو دي اس ال نورمال اللي انت تتعامل كان مع التليكوم ولا مع التوب نت ولا مع اي اوبيراتور اللي هما عندهم على السمارت دي اس ال، تتعامل كان معاهم كسوا في الخلاص كسوا في لي بروبليم تكنيك اللي هي معناها حاجه باهيه. ما يقعدش كل واحد يبعث فيك معناها
الاخر مي يقعد ادي اس ال. والمشاكل نتاع الدي اس ال برشا، منهم مثال انه ما تنجمش تعمل ستريمينج ولا ما تنجمش تعمل ابلود، على خاطر الماكسيموم تاع الابلود في الدي اس ال في تونس اللي هو ادي اس ال 2. في تونس عندنا ادي اس ال 2، الماكسيموم تاع الابلود تاع الدي اس ال في تونس 1 ميجا. مهما يكون عندك 20 ميجا باقي 20 ميجا داونلود، باقي الابلود ديما 1 ميجا. دونك ما تنجمش تعمل ستريمينج معناها نتاع حاجه بكاليتي. دونك لي زوبسيون الاخرين هما رابيدو، هما رابيدو بلس. نبداو برابيدو بلس. رابيدو بلس اسمه رابيدو بلس على خاطر الكوفرتور، خاطر يكوفر معناها a lot more area, surface area than a rapido. رابيدو بلس هو VDSL 2. VDSL 2 هذه تكنولوجي اللي تعتمد على كونيكسيون فيبر في البواطه اللي عندكم في الحومه، بين البواطه اللي عندكم في الحومه والسنترال، هذه كونيكسيون 100% فيبر. ومن بعد من البواطه هذيك للدار كونيكسيون اون كابل نورمال، كابل تليفونيك. دونك ما تحتاجش باش تدخل معناها واحده جديده، ما تحتاجش باش تجيب ليني جديده. حتى اللين اللي عندك كان عندك ليني فيكس في الدار تيليكوم، تنجم هي بيدها نفس الخيط هذاك يولي لك في دي اس ال، في دي اس ال 2 اللي هو رابيدو بلس. رابيدو بلس ينجم يخلط حتى ال 100 ميجا، فما لي بالي 20 30 50 و 100، وتنجم تاخذهم حسب الكاباسيتي نتاع الليني نتاعك. معناها انت كان في بلاصه كان قريب للبواطه اللي عندك في الحومه، نورمالمون تاخذ حتى لل 100. قريب اش معناها اقل من 300 متر. كان فوق 300 متر يبدا ينقص الدي بي، الكاباسيتي نتاع الليني نتاعك تنقص حتى لين توصل لل 1 ميجا. ساعات تبعد برشا، صعيب في تونس الكبرى على الاقل صعيب انك تبعد برشا على البواطه هذيك. مي كان تبعد برشا تنجم زاده ما تكونش كوفير بالرابيدو بلس. دونك هذا ممكن. اما كانت تنجم تاخذ رابيدو بلس راهو باش يطلع يا اما 20 يا اما 50 يا اما 100. دونك هذا الرابيدو بلس. الرابيدو هو اف تي تي سي زاده اللي هو اللي حكينا عليه بكري، اللي هو فيبر اللي يوصلك للدار يجيك كابل فيبر اوبتيك في عوض كابل نتاع التليفون. اللي يصير الحكايه كيفاش تصير الحكايه هذه؟ تمشي ديريكت، تمشي للتليكوم، تعمل دوموند نتاعك، تقول لهم راه نحب على الفيبر كذا وكذا، يجيو هما يشوفوا بون غير ما يجيو ينجموا يشوفوا لك على دارك اسكو في البلاصه اللي تقبل الفيبر ولا لا. اون فوا تقبل الفيبر اللي هما مثال لافينيو هادي نويره في النصر، لاك 2 نورمالمون، المرسى، سيدي بوسعيد وبلايص هكاك، مش البلايص الكل مي فما بلايص اللي فيهم. دونك تمشي تعمل دوموند ديريكتومون، تقول لهم على الادريس نتاعك، يقولوا لك اسكو البلاصه هذيك فيها فيبر 100% ولا اللي هو رابيدو. تاخذ تعمل الوهن نتاعك، تختار اسكو جلوبال نت ولا توب نت. نورمالمون ما تنجمش تختار في اللوفر هذايا على الاقل في الرابيدو، تنجم تختار اسكو جلوبال نت ولا توب نت. في الرابيدو بلس لا، الرابيدو بلس فما كان توب نت توا على الاقل. دونك تختار الفورنيسور نتاعك ويجوك معناها يجوا يدخلوا لك معناها الكابل هذايا للدار، ومن بعد يعطيوك ان مودم اللي هو مودم تاع فيبر اوبتيك بيان سور تاع معناها هو تاع زوز، هو تاع فيبر اوبتيك اي نتاع في دي اس ال، ويحط لك معناها ويعمل الكونفيغوراسيون كل تولي عندك انترنت فيبر اوبتيك. دونك الانترنت يكون 100% فيبر، دونك البينج يكون اقل برشا من الكونيكسيون بالكويفر، حتى اقل برشا من الفي دي اس ال، اقل زاد برشا من دول في تي تي اكس، خاصه دول في تي تي اكس، على خاطر دول في تي تي اكس راهو مهما يكون باش تكون وايرلس. الوايرلس عمره ما يخلط باش يكون كيما ان كابل. دونك هذوم لي زوفر اللي موجودين اليوم في تونس. كان ما حاجتكش معناها بدي بي عالي، خذ الفيكس الجديد نتاع اوريدو. كان حاجتك بدي بي عالي، ننصحك كمان خذ يا اما في دي اس ال يا اما رابيدو بلس ولا رابيدو نتاع تونيزي تيليكوم، على خاطر في حاله كيما هكا راهو ديما الدي بي هذاك، ديما الفيابيليتي نتاع الليني فيزيك ديما خير. اما حتى لو كان الدي بي ديما اعلى، على خاطر شو اسمه الدبليو تي تي اكس نتاع اوريدو حتى لتوا مازالت معناها الكارونتي كان 4 ميجا. في الرابيدو كسوا رابيدو ولا رابيدو بلس مينيموم، حتى لو كان معناها ما تخلطش لل 20
راهي تاخذ مينيموم 15 سيلز. دونك ديما تاخذ هذاك، ديما معناها خير انك تاخذ ليني فيزيك. كانت نجم بيان سور كانك في بلاصه اللي تنجم تاخذ رابيدو، صح رابيدو احسن اوفر فما تو في تونس. اسواقها ماهيش غاليين برشا، معناها كونسيديرون معناها انه ليني فيبر اوبتيك، معناها تاخذ معاها زاد تليفون بلاش معناها هي خاطر فيها فويب، معاها فويب تاخذ معناها لي زابيل بلاش للتليكوم الكل، تاخذ ساعه لي زوبيراتور، تاخذ ساعه للترونجي، معناها ديما فما الانسنتيفز هذوما الكل. دونك تنجم تاخذ رابيدو، زاد خذ رابيدو. اللي ما ننصحش بيه هو سمارت دي اس ال، على خاطر سمارت دي اس ال اللي توا عملته تيليكوم وعملته توب نت وبعض اخرى كي، على خاطر سمارت دي اس ال ما يخلطش نفس الكاريتي نتاع دبليو تي تي اكس. وكان باش تاخذ سمارت دي اس ال اللي هو 29 دينار باغ موا، خذ دبليو تي تي اكس نتاع وريدو خير. بيان سور كان البلاصه اللي انت فيها اللي تعيش فيها تقبل اللي فيها على الاقل دبليو تي تي اكس نتاع وريدو. في هذا الكل السؤال اللي يتطرح، اورانج فيني. اورانج عندها توا اكثر من عام ونص، ممكن حتى عامين، ما خرج حتى نوفوتي، والريزوم تاعها اون ديغراداسيون. نعرف شنو اللي صاير مع اورانج، مي مازال ما سمعنا منها حتى شيء. نشوف كان طلع حاجه جديده. ان توكا يعطيكم الصحه اللي فرجتوا اللي تبعتوا معايا. كان عندكم دي كيسيون خليهم في لي كومونتير، ان شاء الله نجموا نجاوب عليهم. وكان عجبك الفيديو وتعلمت حاجه اليوم، ابعثوا لاصحابك باش هما مازال يعرفوا لي زوبسيون اللي موجودين على المارشي اليوم، وان شاء الله نتقابلوا في الفيديو الجاي.